الزين، ان شاء الله نواصلوا مع الوصفات ال healthy، وصفات صحيه. واش حنديروا اليوم؟ كما راكم تشوفوا عندي هنا تفاح، كمية من التفاح، d'accord. Donc واش حنديروا؟ حنديروا une recette sucrée، حنديروا une tarte aux pommes بدون زبده، ياك؟ نديروها بزيت زيتون وبدون سكر مضاف، d'accord. رايحة تكون صحية باذن الله 100%. انا حنستعمل juste la levure chimique، اللي ما يحبش يستعملها ما يستعملهاش، يستعمل بيكربونات. الحاجة الاولى واش نديرو؟ نحكمو التفاح تاعنا، نقطعوه هكذا كما راكم تشوفوا rondelles، la quantité اللي حبيتوها. واش نديرو؟ نديرو عليه زوج مغارف نتاع عسل التمر الرب، واللي راهو يجيها عسل التمر نزيد غير شوية برك، voilà، parce que المغرفه هذه ديالي تبان كبيرة mais هي صغيرة. شوفوا، اللي تشوف باللي راهو يجيها غالي عسل التمر، نوري لها الطريقة كيفاش تخدمو، سهل. شرو التمر هذاك الرخيص كامل وقولوا لي في les commentaires ونوري لكم الطريقة باذن الله كيفاش تخدموا عسل التمر في الدار، تخدموا une quantité تقعد لكم هذا شحال. شوفوا، باش ما يتكسرلناش التفاح نديروا له غير هكذا. تقدروا vous pouvez le faire caraméliser في مقلة فوق النار، بصح انا je préfère نخليه هكذا ويطيب لي مع la pâte. هاوليك شوفوا، ويطيب لي après مع la pâte، même المنظر تاعو يكون شباب. ننتقلوا la pâte. قلنا رايحين نخدموا sans sucre ajouté. لهنايا يا تحكموا 7 حبات تمر تميكسيوهم، يا تحكموا واحد 50 غرام حتى 60 غرام نتاع غرس. انا هاد الغرس خدمته في الدار. تحكموا une petite quantité، قيس 2 cuillères à soupe et pas plus، 2 cuillères à soupe تاع تمر هكذا. ديروا عليهم زوج حبيبات بيض، وحده بدرجة حرارة الغرفه، ديما نقول لكم البيض هكا. نديروا كامل المكونات على ضربه، نديروا قيس نص كاس نتاع حليب، voilà. علاه نديروا المكونات كامل على ضربه؟ باش هاد التمر يلقى لي تاع وين يتحلل كي نضربوه بال batteur. نديروا القرفه، على بالنا بلي la tarte aux pommes تحب القرفه. ونديروا l'huile d'olive، زيت الزيتون، وما رايحاش تبان l'huile d'olive. نديرو قيس 3 cuillères à soupe. تقدروا تستبدلوها بزيت المائده، بصح حنايا رانا نهضروا على des trucs healthy. نديرو 3 مغارف نتاع زيت الزيتون وما رايحاش تبان، voilà l'huile d'olive. ما تخافوهاش parce que ما رايحاش تبان. On a bien parfumé بالبوسمو بالقرفه، و en plus de ça نزيدو زوج مغارف مزهر باش تجينا الحالة vraiment bien parfumée وتكاموفلي لنا هذاك le parfum نتاع زيت الزيتون، d'accord. وعندنا تانيك القرفه. هكذا نخلطوا هاد les mélanges كامل مع بعض ونعاودو نتلاقاو. هاوليك le mélange اللي تحصلنا عليه. تحبوا تخدموا بال batteur كيما خدمت انا، ça va vous prendre un peu de temps. تحبوا تخدموا بال mixeur كيما حبيتو، تحبوا تخدموا بال blender. هاوليك le mélange اللي تحصلنا عليه. واش انا دايرين هنايا؟ انا دايرين زوج حبات بيض، كاس ناقص، اسمها ماشي نص كاس سوا سوا تاع حليب، شوية زايد على نص كاس parce que اللي كان عندي في القرعة كملته تاع حليب، 3 مغارف تاع زيت زيتون، زوج مغارف تاع مزهر، d'accord. ورانا دايرين التمر. دوكا نجو نزيدو، دوك نوري لكم la consistance. نزيدو la farine de blé complet مع paquet تاع خميره bien sûr، نصفيوه، d'accord، voilà. paquet. اللي ما يحبش يخدم ب la levure chimique معليتو غير يخدم بالبيكربونات. انا نفضل la levure، des fois ما نحملش le goût تاع البيكربونات، بصح نتوما قلت لكم كيما يساعدكم الحال. دوك نخلطو هكذا. شوفوا la couleur déjà تاع la pâte، درنا لها القرفه aussi. على بالنا بلي la farine de blé تشرب بالسوائل، نزيدو لها غير شويه بس une cuillère à soupe ونحبسو. هذا هو le mélange ديالنا. دوك نوجدو le plateau تاعنا، ندهنوه بشويه زيت ونديرو له شويه تاع la farine de blé complet في تحتها ونعاودو نولو. هاي ليك la consistance de la pâte. شوف ما تجيش ثقيله parce que دوك هي تزيد تشرب، والريحه تاعها راهي هايله. دهنت le moule تاعي بزيت عاديه، ما حبيتش ندير l'huile d'olive parce que تنحرق مع التحت، donc دهنتو وراني نجوز هكذايا la farine de blé هكا. نجي لهنا le mélange ديالي هاوليك، شوفوا خلوه هكذا خفيف، خلوهش ثقيل. نفرغوه. C'est une يسمى حاجه اللي تاخذ اليد فيها هذه la tarte هذه، c'est التقطاع c'est tout تاع les pommes. Sinon حاجه اخرى c'est vraiment vite fait. هكذا نكمل نهبط كاع le mélange تاعي، نساويها ونتلاقاو. Le four ديالي شعلته راهو يسخن. شعلته الفوق والتحت. Les pommes ديالنا ونبداو نستفو فيهم هكذايا. شوفوا les pommes ديالنا déjà راهم يبانو caramélisées. دوك نستف كامل les pommes ونتلاقاو، parce que كانت تبعوني تقعدوا تسناو les pommes كي نستفهم، نجيبو 10 تاع الليل. هاي ليك j'ai disposé les pommes ديالي. ودوكا هاد le jus اللي قعد فيه du citron والروب نكمل نفرغو هنايا من الفوق هكذا، ونحط le gâteau تاعي. Le four تاعي راهو déjà سخن، راني مسخناتو 180، نشعلها من الفوق ومن التحت، ندخلوها طيب ونعاودو نتلاقاو. هاي ليك la tarte aux pommes تاعنا sans sucre. شوفوا هاد la brillance درت شويه تاع عسل، شويه برك vraiment فتيته تاع عسيله باش دهنتها من الفوق. نتمنى تجربوها وتعجبكم. زيها ميسه حنونتي صاحبتي من سيدي غيلاس واسمها صافيه اختي العزيزه، ان شاء الله تجربيها وتنفعك وتعجبك. Ma cousine aussi qui fait un régime pratiquement tout le temps. جيمي جامس جميلة جرد، نتمنى تجربيها وتعجبك. دوك غير تبرد نقسم لكم un morceau d'accord وتشوفوه معنا في les photos، تصوروه لكم تخليه لكم في la vidéo. دوك هكذا نخليكم نقول لكم صحه قهوتكم، تبقاو على خير والله يفرقنا بلا ذنوب ان شاء الله.